نشوف السؤال ده بقى مع بعضينا. بيقول ايه هنا؟ you see a patient. معلش معذرة في اللغة بكررها، يعني انا عمري ما هندخل على سؤال you see a patient كده، يعني دي يعني لغة ناس بتدردش كده مع بعض في الهوا يعني. لكن يعني in case you have seen a patient on an intensive care unit who has been admitted with severe pancreatitis. يعني باختصار شاف حالة زي ده السؤال اللي في الإملي موجود كده، حاله في انتنسيف كير يونت وادميتد ليه عندها سيفير بانكرياتايتس. العيان ده having central venous catheter inserted intravenous fluid monitoring، محطوط له ايه؟ central venous catheter عشان نعمل له monitoring. جميل. other than using central venous cannula to measure central venous pressure، احنا بنقيس بيها central venous pressure في الانتنسيف كيرز. ايه during resuscitation other than this. من الليست اللي جايه دي بيقول ايه؟ describe اللونج تيرم يوز بتاع السنترال فينس كانيولا دي، ايه ممكن تستخدم في ايه كمان؟ من المعروف تماما السنترال فينس كانيولا ديت بقيس بيها البريشر، وممكن استخدمها ايه في التوتال ايه بارنترال ايه نيوتريشن، لان عيانين البنكرياتايتس ممكن يحتاجوا ايه توتال بارنترال نيوتريشن، مش قادرين ياكلوا، الالم شديد جدا عندهم وممكن ما يبقوش قادرين ياكلوا، فالسنترال فينس لاين اللي ايه او الكانيولا ديت ممكن تستخدم لايه كمان؟ مش للهيموداياليسيس، دي قصه تانية خالص طبعا، ولا بالمونري كاثيتر ولا لا، اهم حاجه للتوتال بارنترال نيوتريشن استخدام السنترال فينس ايه كانيولا دوت في العيانين لو احنا احتاجناه، وغالبا احتمال نحتاجها هنا، فممكن استخدمها للتوتال بارنترال نيوتريشن في هذه الحاله، اديها من خلال ايه السنترال فينس ايه كانيولا اللي بنقيس بيها رايت سايدد ايه بريشر. طب عندي هنا بعد كده دي الكيس دي متكرره قبل كده، واحد عندها باي بولر ديس اوردر وبتاخد كان هيستوري اوف كوكايين، وكان زمان بتاخد الكول، وهي معرضه لايه الجنين بتاعها البيبي ده معرض لنيورال تيوب ديفكس، لان كل الحاجات دي الحقيقه الادويه الانتي كونفولجنس او الادويه اللي بتستخدم في الباي بولر ديس اوردرز عامه والكوكايين والالكول، كل دي حاجات ايه بتعرضها اكتر لاحتماليه ايه النيورال تيوب ديفكتس. وده السؤال: our fetus is at greater risk of developing which of the following complication. فعيانه الباي بولر دي بتاخد ادويه وبتاخد كوكايين وانس بير مانث، وكانت بتاخد الكول قبل كده مش دلوقتي بس بقى يعني، لكن كان له تاثيرات ممكن، فكل دي مع بعضيهم الحقيقه الحاجات اللي بتاخدها والادويه اللي بتاخدها ممكن تتسبب في نيورال ايه تيوب ايه ديفكتس. عندنا بيقول ايه الانكوريكت statement regarding patients with stage B 1B carcinoma of the cervix who undergo a radical hysterectomy and pelvic lymphadenectomy. يعني بتعمل راديكال هيستريكتومي وبلفيك ليمفادينكتومي، وايه الحاجه الانكوركتيف دول؟ هو بادئ بيقول بروفيلاكتيك هيبرين از مانداتوري. الحقيقه هو الحالات دي ما هياش ايه مانداتوري فيها البروفيلاكتيك هيبرين. البروفيلاكتيك هيبرين بيبقى مانداتوري الحقيقه في العيانين اللي بيعملوا هيب او ني ريبليسمنت، لان معدلات الدي في تي عندهم بتوصل ل 40%، فغالبا نحب نديهم بروفيلاكتيك هيبرين وده مانداتوري في حالات الهيب والني ريبليسمنت، ولكن ليس في هذه الحاله اللي هي ايه بتعمل راديكال هيستريكتومي وبلفيك ليمفادينكتومي ستيج 1 بي كارسينوما. فالاجابه الخطا هو بيدور على الانكوريكت ستيتمنت اللي هي دي البروفيلاكتيك هيبرين مانداتوري، لا مش مانداتوري. لو كانت حاله هيب ريبليسمنت او ني ريبليسمنت هقول مانداتوري على طول زي ايه الحالتين دول، لان معدل الدي في تي بعد دول 40%، حاجه رهيبه طبعا، فبقى اوتوماتيك لازم مانداتوري ندي في الهيب ريبليسمنت ني ريبليسمنت ندي هيبرين، ولكن مش في السيرفايكال كانسر ايه كيسز. 22-year-old medical student revising for final exams يعني presents to his GP complaining of spherical painless swelling of the elbow. عنده spherical painless swelling. On examination there is posterior joint swelling which is fluctuant. What is the most likely lesion؟ الحقيقة في الطلبة والقعدة إياها دي بتاعتها على الكوع دهيت مدة طويلة ممكن ايه تعرض الطلبه اللي بيذاكروا مده طويله وبيقعدوا القعده دي لاوليكرينون بيرسايتس.
فمن اشهر الحاجات عشان كده قال لك طالب وفي الفاينل اكزام نلاقي اهي شكل الاوليكرينون بيرسايتس كده اهيت، دي نون انفليمد نون انفكتد فكانت بينلس، لكن لو بقت انفليمد لاي سبب ممكن تبقى بينفول. فالاوليكرينون بيرسايتس دي موست كيسز اللي هي not infected and not associated with arthritis are painless، عشان نبقى ايه واضحين، برغم اسمها بيرسايتس بس معظمها زي دي كده painless. الموفمنت اوف ذا elbow is not affected لانها بره ايه المفصل نفسه او الجوينت في البيرسا بره. البيشنت ديفلوب بين لو حصل انفكشن، فتبص تلاقي زي الصوره دي بقى في انفكشن فينا، جايب لكم صورتين قبل الانفكشن وبعدها، redness tenderness behind the elbow. اللامب may be felt in the back of the affected elbow، وده الصوره اهي واضحه اللامب ايه في الباك بتاع الالبو. فهي غالبا بتبقى painless الاوليكرينون بيرسايتس، وفي الالبو جوينت في بتبقى هنا اهوت لامب وراه في الباك بتاعه، ولو حصل ريدنس او تندرنس فيها يبقى ده احتمال حصل ايه انفكشن، وممكن بين يجي لو في كو اسوشيتد ارثرايتس معاها. It is برضه ايه possible او also possible. فانا هنا يوم السفيريكال بينلس سويلنج في الالبو بتاع الطالب ده دي كانت حاله اوليكرينون ايه بيرسايتس زي ما احنا ايه شايفين كده. What are the earliest changes observed by ophthalmoscope in background retinopathy of diabetes؟ دي مهمة أوي السؤال ده، إيه ال earliest حاجة اللي بتتشاف في الباك جراوند ريتينوباثي في الدايابيتكس؟ المايكرو انيوريزمز. ده سؤال رمض مهم جدا جدا، ادي النورمال وادي ايه الدايابيتك مايكرو انيوريزمز. فدي اول حاجه قارنوها بالنورمال هنا وانتوا تحسوا ايه شايفين الشكل ده، diabetic microaneurysm دي اول حاجه الحقيقه بتتشاف في الفيري ايرلي تشينجز في الريتنا في الدايابيتس ايه ميليتس. سؤال مهم جدا جدا، الايرليست وات ار ذا earliest changes في الاوفثالموسكوب في الباك جراوند ريتينوباثي بتاع الدايابيتس حدوث ايه. هو حاطط مجموعات كامله هنا كذا حاجه، لكن هي لازم نبقى عارفينها كفاكت. اول حاجه تظهر في الدايابيتك ريتينوباثي هي الايه الدايابيتك مايكرو انيوريزمز ايه في الريتنا ايه كده اهوت. والى اللقاء مع السؤال القادم باذن الله.